Se mantém. Oh,
تحس ان فيها بدايه لكن كلهم لكن فيها بدايه Oh.
ابتدت اتلمس. نجرب تاني، جبنا ولد. بيه بيه اهي.
ختامها ازاي؟ ختامها عالي واقف. يا مش يا وبس انزل ماشي عشان اخد منها وهكمل. يلا نجرب كده تاني. Yeah.
بعد الليل بس الغنة دي خلاص 99 اه 1% صح خلاص اللي هتقابل الوحش ماشي يلا يا ها يا Oh.
اخذنا